مع المخرج سعيد الماروق. نعم، مع المخرج سعيد الماروق ووسام الأمير، وإن شاء الله يعني عندكم زيارات، فينا نقول عدة زيارات، وإن شاء الله من يعني بنتوفق إن شاء الله. من وجهة نظرك كفنان عايش برات لبنان، بلاد الاغتراب بألمانيا، كيف شعرت اليوم لما فت على لبنان، رجعت يعني كنت موجود بلبنان، من الناحية الفنية، الفنانين، هل بتلاقي حالك انك انت بوسط صخب كبير من على الساحة الفنية؟ يعني بتقدر قديش بدك تقدر تجاهد وتثابر حتى تقدر توصل تكون موجود بيناتهم؟ أكيد الواحد بده يجاهد، ولازم يكون خصوصا الفنان يكون عنده يعني أعصاب هادية ويجاهد، يعني لحتى يقدر. أي إنسان بالحياة لازم يكافح ليوصل للهدف اللي هو. قديش في هيك وجهة اختلاف إذا بدك ما بين سائر اليوم اللي عم يعمل لقاء، قديش هيك هادي أعصاب ورواق، وقديش الوجه الآخر اللي على المسرح، لأنه صوتك حلو وبحس إنه بتغني دبكة، بتغني بتقيم العالم، يعني في كتير فرق يعني بين اللقاء وبين المسرح. صدقني ساهر هو على المسرح والله هون على طول هادي، وبحب بفضل اللون الجبلي، بحس برتاح فيه أكثر. بس اللي بده يغني لون جبلي ما بده يكون هادي، يكون مجنون على المسرح. على المسرح. عم بحكي على المسرح أنا. ايه. ايه على المسرح يعني لازم يعني أكيد يعمل جو، يعمل ولكن هادي، أعصاب هادية، مرتاح، يعني في يعني يكون هيك relax. بس عايش الأجواء. ايه أكيد. نعم. مين من الفنانين اللبنانيين والعرب بيلفتوك يعني بتحس حالك قريب منهم؟ يعني بحس فنانين يعني مثل الأستاذ وديع الصافي. تنحكي جديد هلا كله بحب وديع الصافي طبعا مع احترامنا له، وكله بحب فيروز وكله بحب ام كلثوم، كلنا بنحب الفن الاصيل. اكيد. خلينا نحكي هلا عن الجيل الجديد، يعني نحكي مثل عاصي الحلاني، معين شريف، بمين بتلاقي حالك متاثر؟ عاصي الحلاني. عاصي. قلت لي شغله كثير مهمة، انه في نجوم كثير كبار بلبنان ما عملوا هاللفتة هاي وصوروا أو سجلوا أغنية للمنتخب. يعني كيف تلفتك هالشغلة؟ كيف أنت انتبهت لهذا الموضوع؟ والله هي الفكرة اجت من مدير أعمالي ناجي حفني، هو اللي حكاني إنه بهاي، وأنا كنت كمان عم واكب المنتخب بلبنان، وأنا قلت له يعني قلت رأيي، قلت له إنه مش معقول إنه أكيد في ناس نجوم كبار عم تحضر لهالشيء هيك. إلا لفت لي نظري بقول لي ما بعتقد في حدا عم بيحضر، لو عم بيحضروا إنه كان بين. وقعدنا واستشرنا بعض بهالمشروع والحمد لله. عندك النية إنه بس لما تصدر هالأغنية وتصورها كليب تعمل لها launching، تعزم عليها الصحافة؟ أكيد إن شاء الله. وعنا بدنا بعد ما تخلص الأغنية عنا موعد مع وزير الشباب والرياضة. وعنا حلم هيك صغير إن شاء الله بيتحقق. ممكن توصلوا لفخامة الرئيس؟ إن شاء الله. قدموا له الأغنية هدية؟ إن شاء الله. حلو. سائر، قبل ما نختم حديثنا، شو حابب تقول لكل الجمهور، لكل اللي عم بيشوفوك؟ خبرنا أكثر عن حلمك، مستقبلك، شو الخطة اللي ماشي عليها هلا؟ الخطة اللي ماشي عليها يعني حابب أقدم شيء من الأحسن للأحسن إن شاء الله. نعم. وللجمهور بدي أقول لهم يعني واكبوا منتخب لبنان، لأنه عن جد لبنان بيستاهل. غنيت بغير ألمانيا؟ غنيت بكل أوروبا. بكل أوروبا. بكل أوروبا غنيت. بدك تدعيهم كلهم يشوفوا المقابلة اللي إن شاء الله اليوم حتنزل على الإنترنت أو بكرة إن شاء الله. إن شاء الله. حلو. هو أنت مع مواكبة عصر الانترنت ومع ايه اكيد، لانه تقريبا عصر الانترنت بهالزمن هذا اللي وصلنا له اسرع، وصار يعني كل العالم تقريبا عصر انترنت. حلو. بالمانيا عندنا زوار منيح نحن بالموقع، وجه لهم تحية طبعا. اكيد بنوجه تحية لكل الزوار بخبر عاجل ولفريق العمل ولحضرتك استاذ. شكرا زكريا. شكرا زكريا، اهلا وسهلا فيكم. وان شاء الله سائر تنختم بصوتك ونختم بمعايدة طبعا بعد كم يوم عيد الميلاد وراس السنة، شو بتحب تستغل الفرصة وتقول لكل اللي عم يسمعوك واللي عم يشوفوك وجمهورك ولبنان تحديدا، يعني الشعب اللبناني، شو بتحب تقول لهم بمناسبة العيدين؟ وبنختم بأغنية طبعا. بقول لهم إن شاء الله بنشوف الشعب اللبناني كلهم إيد وحدة، والشعب العربي بشكل عام، بشكل عام، ونشوف لبنان إن شاء الله من الأحسن للأحسن وازدهار أكثر، وإن شاء الله غيمة مرقة فوق لبنان وإن شاء الله بتروح. إن شاء الله بنشوف لبنان المزدهر، لبنان الأخضر، لبنان السلام، السلام إن شاء الله اللي كنا بنحلم فيه من زمان. نعم. وإن شاء الله هذا الحلم بيتحقق. الكاميرا إلك وعندك الحرية تختار أي أغنية وتختم فيها مع لقائنا. حسمعك هيك موال صغير. يلا. يوبا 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 يا يوبا يا يوبا. الزكريا رب الكون سنك كريم ومبتسم للضيف. الزكريا رب الكون سنك كريم ومبتسم للضيف. لك سناك قال يا زكريا ما برضى تقول انه كبر سنك، انا وياك بعز الشباب وكل ما سنين عم بتمر وعين عليك لا تخافي، هو من ايدك يا عمر المر اطيب من عسل الصافي. كل ما سنين عم بتمر وعين عليك لا تخافي، هو من ايدك يا عمر المر اطيب من عسل الصافي. او عدماتي بتموني او يا حلوة ويا حنونة، نشيلك عكتافي شيك او مرجح فيك بعيوني، او بدي شوفك هون وهون بدي شوفك لحالي. لك انت الدنيا وانت الكون وما في غيرك عبالي، او عدماتي بتموني او يا حلوة ويا حنونة، لشيلك عكتافي شيل ومرجح فيك بعيوني. لك بعرف حبك بعرف دوب بيعجبني شو ما قلتي، وزكريا عنده 10 قلوب العشرة بتختارك انت، او عدماتي بتموني او يا حلوة ويا حنونة، نشيلك عكتافي شيل او مرجح فيك بعيوني.